السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخوكم هشام فاروق. النهاردة هنتكلم على نبات مهم جدا لتغذية ونمو طيور الزينة، وهو نبات الكرفس. طبعا أول وأهم فايدة موجودة في نبات الكرفس إنه بيساعد الطائر على حرق الدهون الضارة اللي موجودة في الجسم. يعني أنا لو عندي طائر عنده تليس أو تشحيم، فأفضل نظام غذائي ليه إن إحنا نديله دنيبة ونديله كرفس مرتين في الأسبوع. ده طبعا غير إن إحنا نحاول نطيره في مكان واسع. الكرفس هيساعد الطائر بشكل سريع إن هو يحرق الدهون أو إن إحنا نعالج التليس أو التشحيم. تاني حاجة إن الكرفس بيساعد الكبد والكلى إن هما يتخلصوا من السموم الفطرية اللي موجودة فيهم. ده غير إنه بينشط الكبد والكلى بشكل طبيعي بعيد عن إن إحنا نستخدم أدوية كيماوية لتنشيط الكبد والكلى، وطبعا ده بيخلي الطائر بصحة جيدة. ثالث حاجة إن الكرفس بيعتبر محفز للتزاوج وبيزود من خصوبة الطائر. فطبعا ما بنصحش ان احنا نقدمه للجواز الحاضنه، انما الجواز اللي هي بتحضر اسوس الكرفس مفيد جدا ليها، وطبعا مفيد جدا للزغاليل زي ما انتم شايفين كده. رابع حاجه ان الكرفس بيحتوي على فيتامينات مهمه جدا جدا لنمو الطائر، زي الكالسيوم، فيتامين أ ب ج، فوسفور، بوتاسيوم. يعني بنتكلم عن مكمل غذائي طبيعي وآمن جدا لصحة الطيور. وطبعا أهم حاجة دايما بنقولها إن أنت عايز الطيور عندك تتعود على أكل، دايما تقدم لها الأكل ده وهي زغاليل. يعني ما تنتظرش إن الطيور عندك تكبر وتقول لا أنا هجوع الطيور وأحاول أعودها. وطبعا بنشدد كمان ان الخضره لازم تتنقع في ميه بخل قبل ما نقدمها للطيور. اتمنى ان اكون افدتكم، ولو عجبكم الفيديو اعملوا اشتراك للقناه عشان اقدر اقدم لكم كل شيء جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.